السلام عليكم حبيباتي، مساء الورد عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. صلوا معي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. طليت عليكم بهذا المنظر الرائع، المنظر الجميل، بفيديو جديد. مرحبا بكم حبيباتي. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، j'aime من عندكم تفرحني، commentaire يسعدني، اللي مشها مشتركة في قناة فعل زر الاشتراك، اكيد حبيبتي راح تستفادي معايا ولو بالقليل. ومرحبا بكم، الدار داركم والقناة قناتكم. حبيباتي الفيديو تاع اليوم ديتكم البلاصة مليحة، طليت عليكم من ولايتي الجميلة، ولايتي الانيقه بونا عنابه الجميلة، بهذه المناظر الرائعة. عنابه في الصيف كما تعرفوا زاهيه ملاحة، مناظرها خلابة. ديتكم لواحد المكان رائع، déjà شاركته معكم قبل في فيديو نال الاعجاب الكثير والكثير من المشتركات، اللي هو الفندق العسكري الموجود بولاية عنابه. هنا فوق ال cour هدية كانت الساعة جوي 6:30، normalement 7 هكاكا. المهم على شي خلا هنا هذه الولاية بعد ما قرر الولاية، ولاية عنابة، هدايا ال rond-point. المهم كيما قلت لكم شوفوا واش نظيفة واش ملاحة. الله غالب، كل واحد البلاصة اللي تربى فيها وخلق فيها يكون يحبها أكثر من الأماكن الأخرين الكل. هذه هي حبيباتي هنا في شاطئ شابي، وصلنا للفندق العسكري. كنت روح ضربت لكم فيه جولة خفيفة، نعت لكم واش تقدروا يعني كي تروحوا لتما للمطعم تاعو، لل restaurant تاعو، واش تقدروا تلقاو. هنايا مع الدخلة دخلت صورت لكم بلي راهو مقابل البولفار تاع شابي. هو تما يرد الروح، مكان رائع، مكان جميل، مكان نظيف ياسر. اكثر حاجة تطيريني يعني في l'hôtel militaire اللي هي نظافة حبيباتي. هذه هي. هنا كنت دخلت وطلعنا في normalement premier étage ولا deuxième étage، مانيش شافيه قد قد. تلقاو المطعم، يعني مش لازم تكوني résidée لتما ولا تكوني مقيمة لتم باه تقدري تتعشاي في l'hôtel militaire. تقدري يعني تكوني de passage، تقدري تروحي تتعشاي لتما وتعقبي سهرة ملاحة. كل يوم في الليل يجيبوا chanteur يغني مالوف، غنى نظيف، غنى مليح، يعني غير العائلات، سهرة ما شاء الله روعة. تروحوا يعني تنحيوا عبالكم. وهذه هي حبيباتي. هنا تخلصوا normalement 180 للشخص، كل شخص يخلص 180، وكاين بوفي يعني متنوع، تهزي واش تحبي. normalement فهمتوني حبيباتي. هذيك 180 عندك تهزي بها boisson واحد وتهزي بها واش تحبي انت. هنا كنا جبنا احنا اكل متنوع، جبنا بيتزا، سلاطه، وش اسمها، شطيطحه، bouillon de légumes، كاين la soupe تاع les légumes، وكاين soupe de poisson normalement، و soupe واحدة اخرى. كاين trois genres تاع les soupes، ماكله بنينه ما شاء الله. جبنا purée، جبنا كيما راكم تشوفوا هذه شطيطحه الدجاج، كيف كيف كاين شخشوخه، كاين المهم ياسر. سامحوني ما قدرتش نصور لكم يعني البيفي من تقدروا تهزوا، حشمت شوية كنهز parce que كانوا دوك les agents واقفين قدامي، حشمت نهز تليفون. كاينه دوم الكراسة كيف اللي عندها bébé، انا جاني bien خلا قعدت كليت à l'aise، حطيت ال bébé تاعي تما وتعشينا en famille. الحق اللمة دي كيما ديما نقول لكم اللمة العائلية. كاين كيف كيف dessert، كل مرة كيف يديروا يعطوكم كيف كيف pâtisserie. هذه هي حبيباتي البيتزا، الحميص تاعهم ما شاء الله تقول عليه مخدوم في الدار. يا اخي ديما في les restaurants الحميص يكون شوية طعمته pas bien، هذه طعمته بنينه نظيفة. كيف كيف salade de riz، هذيك المقارونه en salade كيف كيف. الحق ما شاء الله كاين chanteur هذا غنى غنى مالوف، يعني غنى نظيف، عائلات قاعدة روعه ما شاء الله ترد الروح. زيد الحاجة اللي تخلاها تولي روعه انكم قاعدين مقابلين البحر، كاين deux salles يعني، وكاين تيراس، تحبوا تقعدوا في la terrasse تقابلوا directement البحر، تقعدوا لتما، يعني قاعدة ربي يبارك ما شاء الله ولا اروع. العبد يحاول كي يخرج ينحي عبالو، يعيش اوقات bien حبيباتي، على خاطر الوقت اللي يجي خير من اللي يروح، كيما نقولوا اللي يروح خير من يجي، عفوا. هذه هي حبيباتي. هنا طليت لكم عوش طول زعما على البولفار قد قد تاع شابي. انا ما حبيتش نحط الغناء على اليوتيوب، كي يعود فيديو وتحطوا فيه الغناء ما عرفش يدير لكم، كاينه واحد الحاجة هاك ما حبيتش نحط حبيباتي. هنا سامحوني ما قدرتش نصور لكم كلشي ب détail، وعلاه؟ parce que كاين الناس ما نقدرش نصور الناس. المهم les tables راح تلقاوهم نضاف، les nappes نضاف، la propreté هي اكثر حاجة. وكانت عندنا مناسبة، عرفتوا شو صار؟ سيف الاسلام طلعوا له سنان صغار. هنا حبيباتي كان انا كل شهر يعني كنت نصورو من نهار خلق، كل شهر ندير له shooting هكاكا وحدي، نشوف يعني في Pinterest في جوجل ونحب ندير كيفهم وندير باه كي يقف العام نخرج له les photos تاعو تاع 12 شهر. في الشهر الثامن كانت كاينه حاجة spéciale اللي هو نبت سنين كيما اخته كيف كيف، حتى هي درت لها la tarte دي. شوفوا حبيباتي هذه la tarte درتها لي اختي، يعني ma cousine اللي نعتبرها اختي. دوك نحكي لكم عليها ياسر la tarte دي. وماما كان دارت له الشرشم. احنا في ولاية عنابه نديروا القمح شرشم به بالحمص مع الملح فقط. شوفوا بنة عالمية، بنة تهبل. اللي يحبوا القمح شرشم يحطوا لي في les commentaires. يعني انا كيما تعرفوني نحب التقليدي ونموت على الحوايج التقليدية، نحب خلاط التقليدي ما نفرطش فيه. كيما يقول لك جديد حبوا القديم لا تفرط فيه، انا نحب القديم ما نكذبش عليكم. يعني ببساطة دارت لي ma sœur ديال la tarte، ربي يعطاها ما تتمنى، كانت بنينه كي العسل، يعني ربي يعطاها ما تتمنى. كيف كيف كانت imprimات لي دوما الحوايج. نقولها شكرا من هذا المنبر، ربي يعطيك ما تتمني على قد قلبك المليح. هنا كانت معايا ماما، mes sœurs، كيف كيف بنتي ma nièce. المهم حبيباتي قعدنا قعدة عائلية بسيطة متواضعة، كلش يعني أنا نحاول حبيباتي يعني ما نقدرش نشارك معكم حياتي كاملة كيما تعرفوا، كاين حوايج ما نقدرش نحطهم على اليوتيوب، بصح يعني نحاول le maximum نشارك معكم الحوايج. ما نحبش حبيباتي نحط لكم فيديو نجي نشكي، ماذا بيا نحط لكم غير الحوايج positifs، الحوايج اللي تستفادوا منهم كيما الحفلة دي. يعني تقدروا تفرحوا اللي عندها bébé كيما انا دار سنين، ديري له هديه souvenir تقعد كي يكبر يقول شوف ماما كيف ما دارت لي وصورتني. هذه هي حبيباتي، درت له هذه، دارت له ma sœur la tarte دي على شكل السنة وقسمناها، كنا مدينا لتم les familles اللي قاعدين وضحكه ولعبه شوية les canettes. دارت له ماما شرشم برك، يعني ما عيط روحي ما والو، حاجة خفيفة وظريفه. هاو القمح مشرشم شاهدكم في الجنة حبيباتي. عن بالي كاين ناس ياسر يحبوه ويموتوا عليه كيما انا بعد نحبوا القمح شرشم. يعني كانوا جداتنا وكل هذه من عاداتنا وتقاليدنا يديروه في كي ينبت ال bébé السنين. حبيباتي دركا نرجعوا la tarte، gâteau et tarte 3D عنابه، هذه هي la page تاعها. شوفوا ما شاء الله عليها، ربي ان شاء الله يبارك لها في دوك اليدين. دارت واحد la tarte ما شاء الله مشربه بنينه، شوفوا المكسرات كيف ما الكراميل، ما فهمتش le goût، اي شوفوا يهبل يهبل يهبل، يعني ما شاء الله. مش يعني كي عاد اختي ولا حاجة نشكرها لكم، يعني la photo تهدر وحدها. la tarte بنينه كي العسل تهبل، ربي يعطيها صحتها. اللي تحب ت commander من عندها، تخدم les gâteaux، تخدم les tartes، حتى les pièces montées، يعني اي نوع تاع une tarte تعملوا تواصلوا بها وقلنا لها قولوا لها جيناك من عند ام انايس راح تتهلا فيكم. هذه هي حبيباتي. كملت هنا درت لكم جولة في l'hôtel militaire عنابه، هذايا التراس حبيباتي، خرجت لكم للتراس وصورت لكم كيف ما تكونوا مقابلين البحر، منظر يرد الروح، منظر رائع. بالنسبة لاسئلتكم حبيباتي حتقولوا لي يعني كل نقدروا ندخلوا له l'hôtel militaire؟ لا، غير اللي يكون زوجها مثلا في ال militaire ب la carte تاعو تقدر تدخل. هذه هي حبيباتي، ولا اللي تكون هي في ال militaire، هادو هما الناس اللي يقدروا يدخلوا له على خاطر هو فندق عسكري. وهذه هي حبيباتي، شاركت معكم هذه المناظر الرائعة، هذه البلايصه الملحة ياسر اللي تقدر يعني اي وحده زوجها يخدم كيما زوجي تستمتع وتروح تعقب وقت رائع، وقت مليح، وقت bien ان شاء الله يا ربي العزيز. هذه هي حبيباتي. وش حنقول لكم في اخر هاد la vidéo، يعني الدقائق الاخيرة حبيت نوجه لكم شكر وامتنان ليكم. انا ممتنة ليكم يا حبيباتي وصديقاتي ويا خواتاتي اللي وليتوا يعني جزء من حياتي. نشكركم شكر كبير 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 على تفاعلكم مع les vidéos تاعي، على les j'aime تاعكم وعلى les commentaires. جزاكم الله كل خير من هذا المنبر، ونقول لكم واصلوا كيماك حبيباتي، نشارك معاكم بربي ان شاء الله كل هكا نهار par exemple في اليومين مرة فيديو. هذه هي حبيباتي، نوعدكم يعني وعد، وقال لك وعد الحر دين عليا. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله انتم تانا تكونوا تعقبوا في وقيت مليح، تكونوا تعقبوا في les vacances ملاح. وهذه هي ان شاء الله نكون فتكم بحفلة التسنين اللي درتها لوليدي الغالي. ان شاء الله نقولوا طولا العمر وربي يحفظك ونشوفك ان شاء الله في اعلى المراتب. هذه هي حبيباتي، هذا هو الفندق العسكري من برا. كما تعرفوا مين نجي نصور كاين الغاشي عنابه في الوقت هذا، يعني monde fou فيها الغاشي. ياسر خلا، يعني موسم الاصطياف، وقت التحواس تاع البحر. ان شاء الله يا ربي تكون ايامنا كلها حلوة حبيباتي. وهذا واش نقول لكم في اخر la vidéo، نقول لكم تهلاو لي في رواحكم ياسر ياسر ياسر. اللي وصلت معايا هنا وما دارتش j'aime، نقول لك j'aime تفرحني حبيبتي الغالية، و commentaire راح يسعدني ياسر، واشتراك كيف كيف يضيف لعائلتي هذه ام انايس العنابيه، عائلتي الملاحة، صديقتي الملاح اللي خرجوا من فمهم غير الكلام الطيب والعسل. ان شاء الله يعسل ايامكم، ونقول لكم انتظروني ان شاء الله نزيد نصور معكم فيديوهات رائعة. اللي عندها اي سؤال تخليه لي في les commentaires، راح نجاوبكم الكل وراح ندير لكم الكل احلى j'adore. تهلاو لي في رواحكم ياسر حبيباتي، واحلى سلام.